الرئيس 7700. يا باش كون في السيكو زعما 200 درهم. لا الدراري، ها كنقصو الثمن شويه كنخدمو. Oh là là، تحفه، لا تحفة بالله. ما فهمتش qualité ولا la qualité original هادي، ما فهمت. كما قلت لكم الاخوان، هذه هي ال fan CPU اللي خديت من سوق السبت. كما مولفين ديما كنمشيو بكري بواحد الجو اللي في شكل. دابا الشمس بحال طالعه، بحال قلت تعطلنا، فهمتوا؟ Donc ان شاء الله باذن الله غنمشيو السوق نشوفوا داكشي كي داير. بانت لينا شي همزه، شي حاجة غناخذوها ونشوفوا شنو قادر تجيب لينا 200 درهم. Donc الدراري خليو like و abonner. الناس اللي جداد، الدراري، الناس اللي déjà مشاو السوق، الاخوان، قولوا لنا في التعليقات شنو حاجة اللي عجبتكم في السوق، واش كاين شي سوق اخر من غير السبت اللي كتمشيو ليه، واش زوين ولا لا. خليو لي الدراري في التعليق باش نشوف الاسواق كي دايرين، وعلاش لا ما نمشيش ان شاء الله السوق فين غتختاروا ليا. كما كتشوفوا الاخوان، حاليا راه السوق راه كاين عامر، اللهم بارك. كيبان لكم نديرو دوره بعدا شرفيه السوق، ديك الساعة نشوفوا واش كاين شي حاجة ولا لا. ويلي ويلي، السوق عامر العاود. واحد الطراوات ديالنا، شحال الطراوات ديال خويا؟ 1500. خدامه زعما، ما فيهاش شي مشكل. شحال داير؟ 200 درهم. مزيان. لا في ال système ديال بحال دايرين boxing. شوفوا اخوان، شحال قال لك هذا؟ 200 درهم. هذا 200 درهم. 200 درهم. ها هو ما الدراري، ها هي ال système ديالو، ها هو المايك، بحال المايك ديالي تقريبا، بحال المايك ديالي. شوف. لا، بحال المايك ديالي نقي، باقي مزيان. جديد. 200 درهم. لا الدراري، ها كنقصو الثمن شوية كنخدمو. هذا ال système ديالو. ال fiche ديالو في شكل، فهمتو؟ في مايك الاخرين. فيه كاميرا اصلا. بحال هاد les زيات كيكونوا مثلا شي les زيات original ولايحين، فهمتو؟ ديما تقلبوا الحاجه. GoPro هادي full HD. شحال هادي خويا؟ خويا هذيك 50 درهم. En marche خدامه؟ بحال ما انا ما نضمنكش في الخدمه، صايي. نشوفو. رجعوا لي. مخزق. Oh là là، تحفه، لا تحفة بالله. السلام عليكم. En marche هادي؟ لا تحفه. شحال هادي؟ شحال؟ والله الا تشوبير. انتم الاخوان، الهويتي دي يمشي الهويتي 500، 500 درهم. iCloud تشوف مهيب اصاحبي، الله الا مهيب، 500 درهم. كيعجبوني بحال الطابلات، كيعجبوني بحال الطابلات يا خي. خوت، غتشوفوا واحد الموقف حاليا خايب مع البائع، donc ردوا البال الاخوان، اما كتكون الساعة مشفوره ولا البائع نيت شفار، donc ردوا البال. وحاولت نسلك اموري وسكيبيتو باسهل طريقه ممكنه، وتحياتي. بحال التليفون اخويا، اش صور فاش. مرحبا شيري. جوج. لا لا، رجع داك ال chargeur. 20 وانت اخويا. هادي تقدر تكون شي كنز هادي اصاحبي. اش 200 درهم؟ من 200 درهم الدراري حصلنا على هاد ال chargeur هذا Type C بثمن ديال 10 دراهم. ماشي شي حاجه، ما عرفتش شحال داير الثمن ديالو. شحال الثمن ديال هاد ال casque؟ لا قول شحال الثمن ديال هذا؟ هذاك 100 درهم. خدام هذا؟ 100 هذا. هذه مزيانه. هانتوما الشباب، الريسن 7700. يا ربي شكون في ال CPU زعما باغي باللايبي دي barre thermique ديالو، ما عرفتش. ديال لك يا شباب. 20 بزاف عاوتاني. شحال؟ 50. جريتي بزاف. ها هي. فرحة من الوالدين والله. واحد الحصيلة اليوم بان فيا ما شاء الله. مازال نمشيو نطلعوا الفوق وغنشوف شحال الثمن ديالها. انت ال Xbox One باقي جديدة. 150 درهم. تسميت الطاهر. اه. شنو سميتك؟ والله حافظ كبير. اللعيبة ديال ال chargeur stand فيها ال chargeur هادي. شحال الثمن ديالها؟ 120. هاي هادشي. زوينة. ماشي. شحال هذا خويا؟ يا رب. شوف. صراحة رطبي عند هاد الودنين ديالو. شحال الثمن ديال هاد ال casque؟ شحال هذا؟ 120. خدام مزيان. Power on. The Bluetooth device is ready to pair. الاجواء الاخوان زوينة الصراحه، روجها زعما القضيه، وهادشي اللي زوين الصراحه. راه اغلبية ال pièces تلقاوها في السوق السبت. والله الا هي motherboard، mini motherboard، تلقاتو PC اللي راه موجودين، وتا ال HDD موجود، ال disque dur موجود. donc اللي ما بغاش يجمع ال PC في هاد الصيف هذا الشباب، 1000 ريال اش بغيتو كثر، ولكن راه معاك. شحال الثمن اخويا ديال هاد الماوس؟ كتبان بحال Logitech، والله الا كتبان بحال Logitech. اللي شي يقولوا 20 درهم باش زيدوا. ماشي original. والله يعطيك راه ما كاينش. بينا من الخدمة ديالو. شحال الثمن ديال هذا؟ هذيك 700 درهم. ها deuxième ماشي première. ماشي. نورقوا شنو لقينا اليوم. هذه كاملة case. What the fuck، شوفوا تبارك الله. دابا كتبان لكم الناس صغيره، ولكن راه ما شاء الله على case كبيره، ديناصور. انتم tactile كورس Type C من هذا ال iPhone Razer. شحال هذا؟ Logitech. Logitech تبقى Logitech. الثمن ديالو؟ 3000 ريال. كابلي ديالها VGA. هذا الزوج جديد. اوه، عمرك ما شتي تقشيره ديال البحر؟ ايه، اش كدير؟ قيس قيس، والله الا والو. تحس بها وازنه، فهمتي؟ Qualité ولا la qualité original هادي ما فهمت. والله مزيان، زوين. الثمن ديال هذه؟ 450. هذا بحال شحال الثمن ديال هذا خويا؟ هذاك 2000 درهم. اخوان حاليا دابا سالينا الجولة ديالنا ديال السوق السبت، شفتوا كي داير، شفتوا الاجواء كي دايرة. donc الاخوان خليو لي التعليق ديالكم على حساب الاجواء ديال السوق مع العطلة. دابا حاليا السوق عامر مكشكش وفيه ما يدار، كما كنعاودها بزاف المرات فيه ما يدار، حاولوا تجيو ليه. donc علاش لا ديروا شي دوره هنايا ان شاء الله السبت الجاي، غنمشيو للدار باذن الله ونعطيكم ال review ديال داكشي اللي خدينا ونشوفوا داكشي واش خدام ولا لا. ال fan هادي ديال AMD Ryzen 7700، نفترضوا باللي هاد ال fan هادي فيها CPU، فيها داك المعالج اللي كيكون مرفق مع ال fan هادي. donc الاخوان راه السوق كما كنقول فيه ما يدار، راه فيه ما يدار، غير سيروا عباد الله، سيروا شوفوا راسكم. donc الصندوق بحال هكا كيجي على هذا الشكل هذا، كيكون هنايا بلاصة ديال ال CPU ياك. نحلوها كما كيبان لكم، شو باقا جديدة باقا نقية كما كيبان لكم. هنايا RGB كتضوى هذا باللون ديال ال RGB. اللي صدمني ديال بصح هو باقا جديدة وباقا باللعيبات ديالها ب les câbles ديال RGB وزائد المعجون الحراري part thermique. donc باقا pièce جديدة اللهم بارك. هذه الثمن ديالها 500 درهم حتى ل 399 درهم ان شاء الله باذن الله. نشوفوا كي غنديروا لهادي. donc هذا اول حاجة ديال الاولى. ندوزو الحاجة الثانية. الحاجة الثانية خدينا هو هاد ال chargeur هذا fast speed. هاد ال chargeur هذا كما كيبان لكم حاليا غنحاولوا نبرونشيو باش تشوفوا كما كيبان لكم حاليا كيجي على هاد الشكل هذا. نطفيو RGB، كيجي على هاد الشكل هذا. كتحط التليفون ديالك وكيتشارجا بواحد السرعة اللي زوينة وبلا ما تبقى تخشي ال chargeur ولا هذا. كما كيبان لكم كيجي على هاد الشكل هذا، كيجي type C وكيجي مع câble type C. هذا خديناه اخوان كما قلت لكم الثمن ديالو، وتحطو فيما تحطيتيه خصوصا في ال setup ديالك. وحتى هذه صفقة ممتازة. وهذا هو المنتوج الثالث اللي خدينا، هذا بحال point taxi كيتجر لل G45 الانترنت ديال الدار، كتبرونشيه هنايا، كتدخل مثلا شي بيت اللي ما كيوصلش الويفي، كتبرونشيه مع ال prise، وباش زوين كيعطيك prise اخر باش تستخدمو. زوين صراحة qualité كما كيبان لكم حاليا. هذا خديناه حتى هو من سوق السبت. وعاوتاني خدينا هذا الروتور هذا كما كيبان لكم ديال TP-Link، كيوصل السرعة ديالو 150 ميجا في الثانية في ال download وفي ال upload. donc الاخوان راه باقي نقي كما كيبان لكم، وبان لي بحال ما مستعملش، راه باقي نقي ديال بصح. وهنايا كتحتاج، ما لقيتش الكابلي ديالو، ما جاش بالكابلي ديالو ديال ال power. حاليا هادشي اللي كاين، ونتمنى يكون عجبكم الفيديو ديالنا الاخوان. حق نسيت الاخوان، هذا ال batterie اللي خديت من سوق السبت، اللي طاحت عليه واحد الفكرة اللي زوينة جهنميه. ال batterie هذا غنحاول نصايبو ولا غنشري ليه بعض المعدات باش نردو power bank، باش نبرونشي الا ديشارجي ليه شي تليفون ولا نشعل به شي حاجة. donc هذا غنحتاجو بزاف وغنحاول نشوف كي غندير ليه تنصايبو باذن الله. كما قلت لكم الاخوان، هذه هي ال fan CPU اللي خديت من سوق السبت، وماشي هي غير بحالها حيت ها هي الاخرى اللي خديت من سوق السبت كما كيبان لكم باقا جديدة كما شفتوا في الفيديو. donc هذه اللي خديت 150 درهم، خديتها جديدة وما كانش فيها les câbles ديال ال RGB باش كتحكم بال RGB. donc ما عرفتش شنو غنديرو، نقدروا نبدلوا les câbles نجيبو من هنا ونحاول نشوف هذيك كي ندير نبيعها ولا نشوف كي ندير. وكما شفتوا في الفيديو كامل الشباب، قدرت نصور لكم اللي في جهدي. donc نتمنى الفيديو يكون عجبكم ديال بصح، وما تنساوش لي ديك ال like والاشتراك، راه كتفرق بزاف بزاف في ال motivation ديال الفيديوهات المرة الجاية. donc الاخوان كنبغيكم بزاف بزاف وتشاو.